نفتح بقى المثلث وتنير لنا هذه الذرة القلوب، وننزع ذرة الشر ونضع الذرة المضيئة من خلال بأسنا اللي رأناه في الأفق المبين. نتوب إلى الله ونتصفح بالقلوب، ولدينا عالم التلفاز. سبحان من سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين، وإنا إلى ربنا لمنقلبون. فالنفخ في الصور يكون بالحق المبين القائم على مثلث يراه الجميع حتى نصل بسلام. فترى المثلث عندما تكون أستاذنا الفاضل ضرب الزوجين الحرب والسلام، يليه أخانا في الدين، لأن الأخوة أهل الديانات إلى أن يرتقيوا، أو كل واحد على منزلته الكل، أفلا نكون عبادا شاكرين الكل مرة. فلا بد أن نكون راضين هنا قبل الجعزة. الفتح الثاني اللي هتوضع فيه الزوجين اللي انت وضعتهم هنا بمكان ضرب ايدك، هترى الواحد بايده اللي انت كنت محتار فيه، ده مش عين برك البصر. هيجعل لك الالف مقياس، وعلشان تخترقه تضع واحد. الواحد ده هتبقى النفخة اللي هتعرض النفس، وإلا في رجوع يراها عند الاختراق. واحنا في عندنا وقفة تدبر عدها لنا بسلام حتى الناس تدبر لمن لم يفعل بنا ما يفعله بالآخرين، ويجعلنا سبب لهدايتهم إلى الصراط المستقيم بالمثلث الكوني اللي من 7000 عام الأهرامات، حتى كان لما بيمشي بقى المثلث تحلل. اختار خلاص، وضعه لك مقياس، خلاص ما عادش موجود. ادالك دلاله بالزوجين وذره الجسد ثلاثه، وحطهم لك لمقلاب السماء الثلاث نجوم، اسمه ميزان السماء ان لم تعي الميزان. قسطاس مبين ولا تبخسوا الميزان. نختارق بقى ما نبخسوش. وصلنا للمثلث نواة الظهران. الاوان بقى نرى وجه الخالق، نتوجه ونتضرع اليه حتى نعرض بسلام، لان هيبقى فيه الروح والملائكه اللي انطلقهم حتى مطلع الفجر 60 70 فوق ال70 في ذره، وما قالش ان فيه مجره وجاي يحسب لها هنا، واداله حسبه بسيطه، واداله علم بانه لا يؤود حفظهما، خد سبب واحد اقرا ما تيسر منه، بس افهم حرف واحد، حرف الالف اللي يشكل لك صراط مستقيم يحمل السبعه المثانه بداخله، ظل ذي ثلاث شعر، دخان السماء، ابيض احمر شموس ومجرات، اسود اراضين. مثلث تكتل ذري يعود بالنفع القائم على حجر سجين اللي بيؤدي لتكتل الحديد. وعندما يحدد بصرك ذره الحديد عادت للنشأة الأولى، الأم الكبرى الأحن عليها من اللي بيعمله عتيد وغير راضي عنه رقيب النفخ، ولكن عندما نطلب الضلال يدلنا زي ما احنا شايفين. ففي مثلث الهداية أو مضاد، الإنسان بيقف أمام الله في مثلث. يبقى ادانا مقلاب الزوجين حتى نعي وحدانيته ونضيفه مع 99. يبقى ادانا صفة الوحدانية للتمام وصفة الوحدانية للتكوين بقانون العلم إلى أن تؤدي للعنصرة من خلال هذه النواة، وترى الواحد وتعنصر العنصر، وترى الواحد في أول الخلق آدم
وأدى إلى العنصر أمنا حواء، وأدى إلى الشعوب 7 مليار، وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. مثلث واضح وصريح. ادانا الزوجين هنا الوحدانية للتمام والوحدانية حتى تخترق، وانت اللي هتضع بديل له حتى تكون وريث ومورث بشجرة جذورها في الأرض فروعها في السماء تأتي أكلها كل حين، وبقانون المثلث زوجين ربط زي ذرة نار 3، وكل ذرة في ذاتها 3 بتديك 9. القرآن اللي هو من نواة ال7 المكون من ال5 عناصر ماء نار هواء تراب حديد، حتى يبني منهم المناسك علشان يعمل سرابيل ويؤدي فيها ال5 فروض. ويقدس فيها ويحرج فيها. ما اجتهدناش في حاجة يعني، ده احنا أبجد هوس حط على بوك ولا يقولوا حفظهم، ده احنا ما اخترقناش نهائيا، مع اننا بيننا وبين الاختراق بقانون العلم القائم على الموقع الآن مثلث نواة الذرة واقع بيها. عشان تعي قانون الريح اللي ملكه سيدنا سليمان ادانا ابعاد القوانين، ويرسوا عباده الصالحين اللي هيصلحوا بالارض بيملكهم هذا القانون حتى يكونوا هدايه للاخرين، مع ان احنا بنطلب من ربنا الهدايه لان ما فيش اعفرت من كده. فهنا عرفنا قانون الزوجين اللي يشهدوا بالوحدانيه عند التمام 99 يكملوا بالمية، يبقى ده التمام. وحدانيته هي اللي تتمم ويدينا الإعجاز بالنواة اللي هتشكل من رقم 1 حتى يتكون منه عنصر ويؤدي إلى شعبة ويوصل ل100 برضه، ويبقى جنبها 1، يبقى 1 1 1 1 1. أنت وصلت للمليارات إزاي وهما ما عدوش ال70؟ ده إعجاز علم عجيب. اخترقنا شوف لي إيه وبرضه ما عرفناش نستخدم المثلث حتى في الأسماء. يعني ممكن أستخدم اسم المثلث في الناشئ عشان ما احتارش في أسماء أجيب منين. آخد اسم وأديله رقم. قانون الأحرف والأرقام بيقول لك يسر ولا تعسر. أو ما نكتب هلال رمضان عبد الحي، يجيني ابن أو الهلال الثاني، هلال الثالث، هلال الرابع، هلال الخامس، لا يتشابه أبدا مع أنهم اسم واحد. الرقم ميقات زي بصمة العين والإيد والهلال المسلم. ما هو خير تختم بما كان مثلثك ايه خدها، مثلثك ايه خدها، وبيرضيك فيه قوي قوي قوي، لان انت نسيت قانون الذره بقانون فرض كفايه شكلوا لنا نواه خلاصه ما انبأوا به خير ملائكه الارض والسماء حتى يكون لهم ميقات مبين وينزل فيهم قرآن على مثلث رقم 1 الروح زائد الملائكة سيدنا جبريل إلى أن يصل 3 النفس. وصف نفسه ببشر وهو ما هو ببشر. أهل اللب يعوا إنه خير ملائكة الأرض والسماء ولكن شبه لهم حتى ومع ذلك تربصوا ويكفوا. المنجمين بقى شغالين بالمثلث قوي فلك. فادانا قانون الوحدانية عند التمام 100 والاختراق بواحد حتى نعي أنه الواحد، وينشق العنصر ويؤدي إلى شعبة يكون كمان من محطة 1 101 111، لأن بتبدأ بواحد بتنهي بالذرة اللي هو رقم 10 علشان الذرة دي
اللي هينشأ منها الواحد، لأنها تتكون من النشأة الأولى، زوجين الرق زائد ذرة نار اللي كونت هذا المثلث المكون من بشر به خير وورقة وقلم. حتى يعني اقرأ، ما أنا بقارئ، لا ده القراءة ممكن تقرأ في السماء في الأفق المبين. إذا ما لقيتش معلم صالح لازم يدرس لك ب5 جنيه وعارف إن أنت مش تاكل، يا إما هديك على قفاك، فأنت خلاص ضاق بيك الحال. إذا كان علم كده يبقى ده مش علم، لأن علم بيغني صح. حتى لو هيموت من الجوع يبقى ده رايح على مائدة السماء وصايم بقى، حتى يدينا الصيام مقياس شهر مفترج اللي بيحتفل بيه كل الديانات، بس كل واحد له طقوسه الخاصة اللي بيحتكرها عن التاني. من هفكر الذرة في المجرة وخلاها زبادي، ما هو أصلها هي ربك خلاها قسطاس مبين ومعلوم ونور على نور، علشان نعرف بسلام بقى ليه حرم فيه القتال. ده في فك الكرب، ده هن خير الأربعة حتى نتدبروا كويس عشان نقرأ القرآن، عشان نقدر نعدي من حرف الألف نشكل فيه 7 المثاني، واستنوا القرآن اللي هيبدأ بالسبعة رقم 1 هيبدأ عنده 7 أيام جمعة، يديك 4 علشان يديك صفة التورث. الجمعة شكلت يوم يشكل عروس هذه الذرة، والكل يحتفل بالأسبوع كله لأنه مبارك. كمان العلم عندما تعرف الأسبوع كله مبارك، عشان كده قاعدين برضه مرتاحوا، يعني قعدنا خدنا خميس وجمعة وسبت اجازه، وحد بنشاور علينا علشان برضه اخواننا والاثنين برضه علشان اول الازواج، والثلاثه اصل تكامل المثلث، والاربعه اصل التورث مسك المخده، والخمسه بقى تهفي الدائره المغلقه، السته هيرجع بقى للنشأة الاولى مستني فوق اصله من اهل الكهف، 7 حتى يعني انه هيعود لل7 المثانة اللي هو مكون منهم، 8 لان ده هو اللي مؤدي لحمل عرش الرحمن وبتاخد ثواب الحريق وانت نايم، علشان كده بتاخد حسنات وصدقات. 9 ايوه هو انت سعادتك اللي نايم وما انتش واخد بالك ان الشغاله شغاله مع مراتها عضله ديمومه وانت اللي مغفله. 10 ايوه هو الله القائم على مثلث نواه الذره النشأة الاولى، زوجين الرفق زائد ذره النار، حتى تعي ان له الوحدانيه بقانون الارقام. عدينا من 1 ازاي؟ ده منظور، بعد ما تخلصها كده تمام 100% تحط عليها 1. عندما تكتمل الفقراء كلهم بيوتهم تبقى ذهب تقدر تحط 1. انت حطيت 1 كملت ال100 وتهت فيه، لانك ما هو هنا الازواج مثلث الازواج بينفع. لما تفتكر نفسك ان انت نواه والمفروض هتحط ازواج. والسبب اللي بيحمل هذين الزوجين أصعب أمانة. يبقى ضفنا الزوجين وإحنا اللامرئي 3، يبقى إحنا جسدنا الواحد بمقياس ذرة في الأرض آدم، وتعنصر منه أمنا حواء شعبة 7 مليار ويضاعف في كم 7 مليار رقم. وكان خير علماء رحم ولا يعوا عنهم شيء مع مراعاة سلك الإصرار والترصد. ألا إن المثلث في الأفق المبين جامعة معروفة تسمى جامعة هلال المثلث، لأن هلال المثلث يشكل قانون هلال الميقات ل30 يوم، ديانا 10 تنة وديانا 10 تنة وديانا 10 تنة، ولنا الميقات ومعروف الدرجات. الدركات للفئة الرابعة بقى اللي هم متمسكين بيها ومصرين شوف ما احناش طالعين. فأنا الأوان نطلع بلاش الآن، خلينا نقرا حرف واحد نعي منه شيء، ما هو الألف ده ما يعرفش عدي منه في كل يوم. ده منظور. فهنا بقى شهدنا بالوحدانية من خلال النشأ
يعني قبل ما تنشئ الشيء اللي هتنشئه لا يراك لسه، انت اللي هتكون صاحب التكوين. الى ان تكون الشيء تكامل مثلث تخلت عنه، هو دار شافك وشفته، سمعت صوته وعرفت انه قائم على مثلث، شفت ضغط حريق، ورقم 4 يؤدي الفرقعه حتى يدينا وضع الدينونه بصنع البني ادم ولا يعي ماذا فعل بقانون المثلث. وهو عندما يعي ماذا فعل يقول لا ما نخبرش حد، اصل اختصنا ربنا واحنا اللي نشتغل والناس دي تموت من الجوع. هنا في مشاكل في الانفس تنقى بالمثلث. شهدنا بالوحدانية عندما يتم خلقنا للشيء. الزوجين ايه هما؟ انت شكلت نواة، ناسي نفسك، تعيد نفسك انك هتبقى مثلث، لكن خلينا ما انتش عارف نفسك لانك لا مال، الى ان نكون بعضنا لبعض ظاهرة من خلال ايجاد المحرك يتحرك وانا اراه، اجاب على ما امرته. يبقى سبحان من سخر لنا هذا تتدبر ضعف وما كنا له مقرنين، لانك بحثت عنه وجده لك، لانك في ابتكار. ولذلك كان رسولنا عليه الصلاه والسلام عندما يعرج المثلث كان 3 درجات بس، والله كده حتى نتدبرها. احنا داخلين عاملين 50 39 الف درجه، عايزين نوصل، عملنا سلم امام ده. ال3 دي مقياس لا نتعداه.